السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هاد la vidéo بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم جيت ليدل نشوفوا الجديد اللي منزلين، حاطين بزاف ديال الحويجات غادي تحتاجوهم للصيف وبزاف ديال الناس كانوا كيتسناو فيهم. المهم تابعوا معايا la vidéo باش تشوفوا كاع الحويجات. ما تنسونيش من like واشتراك الناس اللي اول مرة كتشوف القناة ديالي ان شاء الله باش يوصلها اي جديد. هنايا هاد الاسبوع راهم جايبين هاد ال frigo elétrico ديال على حسب الطوموبيلات، على حسب السفر. البنات، العام اللي فات راه كان ما تحطش، كانت تحط واحد الموديل صغير، هذا راه ما تحطش دابا شي عامين. البنات، الناس اللي خايدينا من هنا من ليدل راه عارفيني علاش كنهضر، لان ال qualité ديالها top top. هادو واعرين، دايرين ليهم 59 اورو. الناس اللي باغينهم بالنسبة على حساب السفر، يعني راه اي حاجة متعلقه بها، لا بالنسبة لكل شيء راه غتلقاوه في الكرتونه ديالتها على هذا الشكل. هاي هذا الاسبوع كانوا، هاد العامين اللي دازت راه كانوا دخلوها في ال pistacchio وفي ال arancione، هاد المرة مدخلينها في ال blu وال grigio. الناس اللي بغاوها راه غتلقاوها هاد الاسبوع كاينه في ليدل. شوفوا معايا، انا راه دابا الصباح وراها بدات كطير. البنات، هاي راه حاطينها هاد الاسبوع. هنايا كاينين حتى هاد ال fornello هادو. البنات، راه كتجي فحال هكايا الباليزه ديالتها اختي وفيها البوطه. وهنا البنات راه كاينه القرعة ديال الغاز، راه كاينين عند تشينيزي، راه ما غير اورو 50. انا عندي كنت خايداها ومهبطاها للمغرب، زوينه، راه البوطه ديالتها مجهده، هذا الراس ديالها مجهد. دايرين ليها الثمن ديالها 15 اورو. الناس اللي بغاوها حتى هي تحطوها فحال هكا احتياط تهزوها معكم. ها هي راه حاطينها حتى هي في ليدل هذا الاسبوع. شوفوا معايا هنا جايبين هذا ال materassino، هانتوما الشكل ديالو كيفاش داير. شوفوا معايا ال misura ديالته، كاين فيه غير اللون ال gris ولكن راه ثقيل. البنات، هذاك الشكل ديال كيتنفخ بحال هكا، بالنسبة للناس اللي مسافرين في ال bateau، بالنسبة اللي شادين الطريق زوين. دايرين ليه الثمن ديالو 20 اورو. كاين فيه غير اللون ال gris هو اللي حاطينه هذا الاسبوع. هنايا هذا الاسبوع جايبين هاد ال scarpe ولا هاد السبرديلات هادو، غير هذا غير العيالات والرجال، يعني ما فيهمش ديال الدراري الصغار. شوفوا معايا الشكيل ديالهم وخفاف، يعني راه كنهز السبرديله انا كتبان ليا ثقيلة ما كتعجبنيش، تبان ليا خفيفة تعجبني. شوف هادو فيهم ديال العيالات وفيهم ديال الرجال. هما ديال العيالات هما اللي فيهم الباج والكحل، ديال الرجال هما حتى هما راه فيهم الكحل وفيهم ال bleu marine. الثمن ديالهم 13 اورو. كاين هذا بالنسبة للرجال، يعني راه الرجل الكبيرة راه باينة ديال الرجال، وكاين هنايا ديال العيالات حتى همايا خفافين، بالنسبة للناس اللي كتمشى ولا الرياضة زوينين. 13 اورو اختي. واللون الكحل كذلك الشكيل ديالهم زوين. هنايا حاطين حتى هاد ال set، هادشي كلشي ديال ال pique-nique، ديال الخرجات بحال هكا، البحر، السفر. شوفوا معايا هذا كيكونوا فيه الطباصل، كيكونوا فيه الكيسان، المعالق بحال هكايا، الفرشيطات، الماس، كلشي مجموع فيه اختي. هانتوما راه فيه 33 pezzi، دايرين لهم الثمن ديالهم 9 اورو. راه حاطينهم هذا الاسبوع لكن غير بلاستيك البنات. هنايا شوفوا معايا اختي، جايبين هاد الشوايه على شكل بحال الباليزه، تقدري تهزيها. هانتوما هيا هنا تقدري تهزيها، الشكل ديالها كديري هنا الشوايه كتحل بحال كتولي بحال الشكل V، زوينة البنات. هانتوما دايرين ليها الثمن ديالها 18 اورو، بحال هكا على حساب الخرجات. شوفوا الموديل ديالها كيجي على هذا الشكل، دايرين ليها الثمن ديالها 18 اورو. هنايا شوفوا معايا هذا الاسبوع راهم جايبين الكراسة بالنسبة للبحر، الموديلات ديال هذا الشكل. انا خديت منهم جوج، خديت ال gris وخديت الازرق. ها هما البنات الموديل ديالهم، دايرين ليهم 10 اورو. شي حاجة اللي هي كبيرة وراهم ثقالين، شي حاجة qualité ديالها زوينه، يعني ماشي شي حاجة اللي نقولوا غير سلك وصافي، راهم ثقال البنات، فنين. انا كنت مديه شحال هذه المغرب وقدامو، يعني ما بقاوش زوينين صافي، ولا من الحاجة ملي كتقدام صافي ما كتبقاش زوينه. خديت منها دابا جوج وعاجبيني واحد الموديل البنات، راه غنمشي حتى لالدي حتى هو باغا ناخذ منه جوج وغنوريه لكم. الثمن ديالهم دايرين لهم 10 اورو. كاين الازرق وكاين ال gris، جوج الالوان اللي فيهم فقط. شوفوا معايا هانتوما ال gris حتى هوايا، نوريكم غير باش تبان لكم هذا. هانتوما ها هو ال gris حتى هو، الثمن ديالهم دايرين ليهم 10 اورو، راه ثمنهم اللي هو رخيص. هنا حاطين حتى هاد ال sacco، راه حتى الناس بحال هكا اللي كيبغيو يخرجوا ولا هذا راه كتحتاجيه اختي. هذا. ها هو راه دايرينه هما هنايا في هذا ال sac ديالو، دايرين ليهم الثمن ديالهم 12 اورو. هذاك الشكل اللي كتخشاي فيه بحال هكا الناس اللي شادين الطريق ولا هذا كينعسوا في الارض اولا في ال bateau poltrona بحال هكا، ما خايدينش chambre زوينه، دايرين ليها الثمن ديالها 12 اورو. وهنايا حاطين حتى هاد الزينو ديال الفريغو، هانتوما شفتوا حتى هويا دايرين ليهم 6 اورو، حاطين ال gris حاطين الازرق. شوف كيتهز بحال شكل شكاره، زوين هذا. هانتوما فيها اختي جوج تلوينات، كاين غير الازرق وكاين فيهم ال gris. حاطين البنات، شوفوا معايا هنايا حاطين حتى هاد كما كيقولوا هما هاد الاماكا ولا هاد نقولوا حنا الزعلوله. هانتوما الا بغيتي تصايبيها بحال هكا كان عندك البنات. هذه انا شحال هذه كنت خديتها من هابي كازا ومازال ما لصقتهاش، يعني ما لقيتش ليها شي بلاصة اللي هي مناسبه. شوفوا معايا الشكيل ديالهم فنينه البنات، هادو دايرين ليهم الثمن ديالهم 10 اورو، كاينه في ال gris وكاينه في ال pistacchio. وهنا حاطين البنات حتى هاد اللامبادات حتى همايا، حاطينهم في الكحل وحاطينهم في هاد الخضر، دايرين ليهم الثمن ديالهم 20 اورو. هادو كلهم هادشي ديال ال pique-nique. حاطين كذلك حتى هاد ال set بحال هكا اللي وريتكم قبل، شوفوا معايا هذا حتى هو راه فيه غير 12 بياسه، فيه بحال هذاك الشكل ديال الكاسرولات وبحال هذاك الزلايف غارقين والطباصل، دايرين ليه الثمن ديالهم 13 اورو. هنايا حاطين هاد الفيلبات تيشورتات ديال الرجال، دايرين ليهم 12 اورو و99. هما كاين هاد اللون وكاين فيهم اللون الكحل، يعني راه فيهم هذا فيهم الطايات ديال الرجال ودايرين فيهم حتى التيشورتات. هانتوما 2.99 اورو. كاين هاد اللوين الكحل، كاين الابيض وكاين هاد ال arancione، يعني غير تيشورتات خفافين اختي. هنايا كذلك راه جايبين حتى هاد الشورتات، دايرين ليهم الثمن ديالهم 6 اورو. بغيتي اختي تاخدي التيشورت والشورت، بغيتي تاخدي الشورت بوحدو دايرين ليه 6 اورو. هانتوما كاينين ديال الرجال، كاين فيهم الكحل، كاين فيهم هذا الشبيه الليموني، كاين فيهم الليموني، جوج الالوان اللي فيهم دايرين لهم الثمن ديالهم 6 اورو. كاينين ديال العيالات حتى هما دايرين فيهم ال rose، دايرين فيهم ال gris والكحل 6 اورو. هنايا شوفوا معايا حاطين حتى هاد الصنادل ديال بحال هكايا على حساب الناس اللي كيطلعوا للجبال، على حساب بحال هكا زوينين هادو. كتكون هاد الكومة ديالهم ما كتزلق ما والو، وكتكون هاد البلانطاريه ديالتهم مريحه بالنسبة للناس اللي بحال هكا عندهم مشكل ديال الرجل. شوفوا معايا كيفاش كتبومبا، هانتوما دايرين ليها 12 اورو و99. كاين فيها على ما اظن غير كاين هذا وهذا، ها هو في الازرق صنداله محلولة ولا بحال هكايا. شوها هذه فيها scratch كتزاد وكتنقص على حساب الرجل. الثمن ديالهم دايرين ليهم 12 اورو و99، راه حاطينهم الناس اللي بغاوهم. وهنايا حاطينهم حتى ديال العيالات، هانتوما حتى هما كذلك 13 اورو، ولكن راهم زوينين بالنسبة للناس اللي عندهم مشكل ديال الرجل. هادو شي حاجة اللي هي مريحه. شوفوا معايا منا، شوفوا معايا منا، يعني qualité زوينه. وهذا ها هي كاينه في الباج وكاينه في الكحل، جوج الالوان. شوها الثمن ديالها دايرين ليها 12 اورو و99. هنا راه حاطين حتى الفيلبات بالنسبة للعيالات اختي، حاطين التيشورتات ها هما وحاطين الفيلبات ها هما. كاين ال rose، كاين فيهم الكحل، كاين فيهم ال gris، ما فيهمش الليموني. الليموني عند الرجال. دايرين هنايا ال rose 12 اورو و99. هنايا البنات الجهة ديال المواد الغذائية حاطين الطون، هذه راه فيها 12، هانتوما فيها 12، دايرين ليها الثمن ديالها 7 اورو 99، كانت 9 اورو ناقص 11%، راه ناقصين منه هذا الاسبوع. الناس اللي بغاو راه غتلقاو هذا الاسبوع هنايا في ليدل البنات. شوفوا معايا هذا الاسبوع راهم جايبين حتى هاد الكريب هذا كيكون ديال فرنسا، زوينة البنات، دائما كناخذو انايا بحال هكا ملي كنلقاه زوين، فيه واحد المذاق فن. هذا دايرين ليه الثمن ديالو فين هو؟ هو 2.19 اورو، يعني هذه راه كتلقاي فيها غير 6، وكل وحده كتلقايها في البلاستيكه ديالتها باش زوين. راه حاطينو حتى هويا هذا الاسبوع. بالنسبة للناس اللي باغيين الخميره البلدية هذه، الناس اللي كنت كنحطها لكم راه كاينه حتى كاينه في ديبيو، كاينه في بانوراما، كاينه في كوناد. شوفوا معايا هنا اورو و39، راه فيها غير 100 غرام. هذه راه كتجي غبرة بحال الخميره الفوريه، ولكن هي ماشي خميره فوريه، هي فيها هذاك كتلقاي فيها داك المذاق بحال ديال المغرب، هذيك الحموضة زوينه. هاهي راه حاطينها هذا الاسبوع هنايا في ليدل الناس اللي بغاوها. كاينه بحال هكايا، كاينه على شكل بحال هكايا هوا هاد الحك بحال هكايا كذلك داير اورو و99. وكاينه هذه 100 غرام دايرين ليها اورو و39. راه حاطينها الناس اللي بغات الخميره البلدية اختي، ها هي راه هي هذه زوينة البنات، راه غير كتاخدي منها غير معلقه تلوحيها في العجينة حتى هي كتعطي داك المذاق ديال شوية ديال الحموضة. هنايا هاد الجهة شوفوا معايا راه حاطين حتى هاد الزيت ديال على حسب القليان. شوفوا معايا الفم ديالهم مساكن عواج. هادي راه بنات راه 5 لتر دايرين ليها 8 اورو و49. راه حاطين هاد الاسبوع الناس اللي بغاوها بحال هكايا، الزيت كتكون خفيفة على حسب القليان، 5 لتر دايرين ليها 8 اورو 49 ديال double XL، راه حاطين هاد الاسبوع.